السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبايا شباب، والله العظيم أنا ما عم بكذب. مصرات أم الحيف هنن اللي فرقوا العيلة. مصرات اللي عمال تدعم فيها أمه، عم تعطيها 10000، 15000، عم تعطيها وعم تصرف هديك ما يسئلي إنه شي عم بيجيها هيك من الهوا، عمال بتصرفه، عم تصرفه على الهوا، عم تتركه وبتمشي، ما يفرقة معها، عم تتنقل من محافظة لمحافظة، ما يفرقة معها عادي. وأنا ما يفرقة معي، أنا بارك مرتاح الحمد لله رب العالمين. بس يا أم الحيف بقول لك مصراتك هي اللي فرقت العيلة والله. لو ما هم مصراتك ما بتتفرق العيلة. اتقي الله، أنت عم بتربي أولاد، عندك ولدين عم بتربيهم. هي أول حقيقة. بتقولي ما عندي أولاد، بتقولي ماني متجوزة، بتقولي ماني كذا. شوفي ها، والله والله ومحمد رسول الله بكشفك على حقيقتك قدام كل العالم. ها، ماني خايف، ماني خايف من حدا طاول أنا، ها، غير من الله. بس أنا بعرف الله، بس أنت عجب بتعرفي الله يا حجة الحرمين يلي حاجة. أنت بتعرفي الله مو؟ إذا أنت بتعرفي الله ورجيني الله، ورجيني الله بأهلك، ورجيني، ورجيني إياهم. اتقي الله، اتقي، اتقي الله، اتقي. روحي ابعتي لها، خليها تطغى أكثر، هي وأختك. روحي طلعي على أختك شلون عمالة بتطلع، هي بدها زلمة يمسكها، هي بدها زلمة هيك يعص عليها. أنت مانك شايفتيها شلون عم تطلع، مانك شايفتيها. اللي شايفها عم بيجي بقول لي، اللي شايفها عم بتصل فيني بحكي معي. أم الحيف عمال بتربي، ها عم بتربي والله. ومحمد، ومحمد الله ما بضيع مثقال ذرة، والله بكره مو ليبزقوا في وجهك، ليخروا في تمك. والسلام عليكم، نلتقي كمان فيديوهات تانية. لسه هلا زي انفتح الباب، عم بفتح الباب شوي شوي على واحد واحد. هلا مستلمك انت، استلمتك انت، عم تقولي لي واطي من حساب غيره. بعرف انا كلامك كله بعرفه، انا ماني واطي، انا اب، انا اب ما برد لك الا كل خير، وانا ما برد لك الا كل خير. ايش من عملتي، ايش من سويتي فيني، برد لك الخير، لانه انت بنتي، انت قطعه مني. انت بتقولي لي انا جوز ام، ما هيك؟ انا ماني جوز ام، لا لا لا، انا ابوكي. اسالي امك، اذا كنت انا جوز ام معناتها امك هي بتعرف، انا ما بعرف. ماشي، هلا bye bye عليكي. الفيديو الجاي بنلتقي كمان بحقيقه اكبر من هيك يا حجه الحرمين، حجه الحرمين انت. اتقي الله. سلامه.